سمعت في قناة من القنوات الفضائية العربية خبر عن السودان، وما كنت متوقع أنه يكون خبر يعني عن السودان، لكن دققت في الأمر يعني، لأنه المذيع كان مضطرب. المذيع ما قادر يقرأ الأسماء، اللي هو اعتقال العميد محمد جربو التابع للمشتركة، تابع لجماعة العدل والمساواة، جماعة جبريل إبراهيم. المذيع مرة يقول جربوع ومرة يقول جربوه، ما قادر ينطق، ما قادر، التبست عليه الحروف، لكن فهمت أنه قاصد العميد محمد جربو. والحكاية دي حصلت كثير يعني، حتى في مني أركم الناوي ده كان في بعض المذيعين كانوا بيسموه منى ميناوي، منى ولا أسماء كده. المهم المستفز أنهم هم لما يستدركوا الاسم الصح وينطقوه بيضحكوا يعني باستخفاف كده. المهم this is not the core of the issue يعني، ده ما لب الموضوع اللي أنا عايز أتكلم فيه. أنا عايز أتكلم على أنه العميد محمد جربو ده التابع لقوات جبريل ده اعتقل فرد تابع للجيش، تابع للقوات الخاصة للجيش. اعتقل هذا الفرد، رتبته ايش ما عارف، وفتش تلفونه لقى انه تلفونه فيه احداثيات، مواقع لكل قادة المشتركة، مناوي وجبريل كل الجماعة دي. لقى في تلفون الفرد التابع للقوات النظامية تابع للجيش، لقى الإحداثيات دي موجودة. وقبل أن يسلموا للجيش قام بتعذيبه، عذبه عذاب شديد يعني. ما كان يعذبه، كان يسلمه للقوات النظامية حسب اللوائح بتاعة العمل العسكري، سواء كان في المشتركة، سواء كان في الجيش، سواء كان في البراؤون، سواء كان في أي اتاشمنت تاني يعني. التعليق اللي جاء من اللايفاتية بتاعنا المشتركة كانوا زعلانين جدا أنه ليه الفرد ده اللي هو جربو ده ليه الجيش اعتقله. أنا ما داير أبرر ولا أدين لا هذا ولا ذاك، لكن أنا بتكلم عن الواقع السطحي، لأنه عملت بلبلة، عملت مشكلة حتؤدي إلى شيء ما بعده. الحكاية دي ما حتمر ساكت، ما حتمر بأخوي وأخوك. دي إضافة للتراكمات اللي حصلت على الشهور الأخيرة. أنا قبضوا واحد من المشتركة، واحد لقوه من المشتركة بيضرب في مواطن في شارع الوادي، ومشتركة لقوهم سكرانين، لقوهم في محل ما مفروض يكونوا فيه. يعني كل يوم أن إحنا بنسمع شيء بيؤجج في الصراع بين القوات المشتركة وبين الجيش. وأنا سمعت، مش بقول لك في مثل خذ الحكمة من أفواه المجانين، برضو أنا في فهمي أنه خذ المعلومة برضو من أفواه القونات. أنا سمعت نظر القلعة، طبعا هي يعني حسب عقلها وحسب فهمها بتتكلم ساكت. هذه المصيبة أنه كل من هب ودب عايز يتكلم في العمل السياسي وفي حين. قالت أنا وابن عمي على الغريب، كلامنا ما منا،
الكلام ده سمعته من محل تاني، لكن جات بكل سذاجة قالته في الميديا، ما عارفة معناه شنو يعني، هي ما عارفة انه الكلام ده بيودي لوين، ما عارفة. قولنا ساكت بتغني بس، بتغني بنقطوا ليها وبتشكشك. دي مصيبتنا اللي وقعنا فيها. بقينا نحن بين ده وديك، وواحدة صرحت تصريح ما مفروض تصرح به، وهكذا يعني لغاية ما البلوى تقع فينا يا أسرى. هي ما خطيان البلوى. فالراجل ده اسم معتقد، جربوه ده ولا جربوه ده معتقد بواسطة الجيش. الجيش شغال بقوانين وشغال بلوائح المفروض يخضع عليها. كل زول لابس بدلة عسكرية أو لابس شارة عسكرية، وبيقدموه لمحاكمة، بيقدموه لمجلس تأديب، هم مخيرين فيه. لكن بيجي واحد جاء بيتكلم قال أنا أطالب، وهو زول صعلوك، واحد صعلوك تافه ساكت، أنا أطالب بإطلاق سراح محمد جربو. أنت من يا أخي؟ أنت ما عسكري، ولا أنت مسؤول في الدولة، ولا أنت صوفة بتسجلك. كل من حبه ودب داير يفتي وداير يتكلم وداير. ما تشعلوا نار الفتنة، ما تحشروا الحطب تحت النار، ما تصبوا على النار زيت ووقود. إذا كان يا الجيش، إذا كان يا ياسر العطا، إذا كان يا ما كان، إذا كان إنتوا قنعتوا من المشتركة دي يا أخي اتكلموا بوضوح. وإذا كان المشتركة دار تنفض إيدها من الجيش يتكلموا بوضوح. وإذا كان كلام القونا ند القلعة أنه حباكم تعالوا لنا يا ناس الدعم السريع نتو أولاد عمنا، يا أخي جيبوا حميدتي ولا جيبوا عبد الرحيم دقلو ولا جيبوا كل المكونات العربية الموجودة في الدعم السريع، جيبوهم بالدغري، جيبوهم بالواضح كده، ببيان بين الجيش وبين الدعم السريع، وريحونا يا أخي من الاقتتال ومن الحجوة ما بتنتهي دي. كل يوم فصل جديد في المشاكل وفي كده وصرف قروش. ما هو هسي مين النور حمد ولا ما النور حمد؟ مين فارس النور؟ فارس النور ده قالوا جاء انضم لحضن الوطن لأنه القوني ضايقوا في الشغل بتاع الصمغ العربي، قطعوا له الطريق، جردوا من التجارة بتاعته بتاعت الصمغ العربي لمصر ولبقية المواد بتاجر بها الثانية. يا أخي لازم نكون واضحين. either this or that. كونوا واضحين يا أخي، ما تاكلوا براسنا حلاوة زي ما بيقولوا المصريين. اطلعوا يا قيادة الجيش ويا قيادة الدعم السريع ويتكلموا، قولوا نحن خلاص الحرب دي فترنا منها. ما هو حميدتي قال اسكي فلس، ما عنده المواهب اللي بديها لناسه لافراده ما في، عشان كده يتملصوا منه. تعال يا حميدتي واتكلم، قول يا اخي انا خلاص انا برا الشغلانيه دي. الله يهدينا ويهديكم، يسلم السودان من شركم.